جوزت عام برا، تعلمت بزاف صوالح واستفدت في بزاف صوالح. وكي جيت هنايا، كي عاود وليت هنايا، هذا l'équipe تاعي ça fait 4 ans، وبغيت نزيد في هذا l'équipe، وان شاء الله ندير la bonne saison ونعاون l'équipe ان شاء الله. الحمد لله، كاع les joueurs، كاع les staff technique، كاع staff médical، الحمد لله رانا في le stage ما نقولوا عليه والو، الحمد لله يا ربي. شغل درنا فوتنا un bon stage، وان شاء الله مازال قدام ان شاء الله، ونزيدو نخدمو. الحمد لله، les joueurs، l'entraîneur قاعد داير في confiance في les joueurs وما ديرهم ثقة ان شاء الله، وان شاء الله هذا العام نديروا حاجة ان شاء الله. هذا ال message les supporters، نقول لهم باللي ان شاء الله رانا هنا هذا العام ونديروا la bonne saison ان شاء الله، ونعاودوا نديروا les titres ان شاء الله.